السلام عليكم شباب، بنات، ان شاء الله تكونون بخير. اليوم غيرت محتوى القناة، يعني غيرته من تصاميم محزنة ومفرحة الى PES 2023. يعني التصاميم قلت يعني مو لايقة ويا قناتي، فمشاهدينا الكرام غيرت محتوى القناة. يلا نروح على الفيديو على مود ما نطول. اليوم راح اعلمكم تسديدة ال R2 او اي تسديدة، او التسديدة من فوق الحارس والمهارات وكل شيء، وراح اسوي لكم حلقة عن انواع التسديدات كلهن: التسديدة الصاعدة والتسديدة الخادعة، التسديدة البنفسجية، تسديدة ال R2 وتسديدة ويلا نخش على الفيديو على مود ما يطول الفيديو. طبعا هنا اختارينا فرنسي على مود لان ديمبلي يتميز، على مود نعلمكم ديمبلي. هذا ديمبلي، شوفوه، هذا ديمبلي هسه جاي يركض، باعوا شلون راح يسوي لكم التسديدة اللي فوق الحارس. اختارينا فرنسي على مود ديمبلي، باعوا، الله، ضاعت ضاعت ضاعت. إلى هنا شباب بنات وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسوا ال like والاشتراك بالقناة حتى نستمر، وانتظرونا بالفيديو القادم كل أنواع التسديدات ومشاهدة أم الممتعة، وفي أمان الله وحفظه. انتظرونا كل أنواع التسديدات أكيد راح أنزل، وفي أمان الله.